أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن ولقد آتيناك سبعا
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. صراط صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. إلى الله تصير الأمور حميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. صدق